So نهضر لكم على startup ديالي نيو لينك، هو واحد ال social media scheduling، يعني كتعاون الناس وال businesses انهم يماناجيو ال social media ديالهم من واحد البلاصه. So عوض مثلا ما غادي تبوستي في فيسبوك، انستغرام، تويتر، هذا كل واحد فيهم، وفيما تمشي تبوستي غادي تلها. نيو لينك كتعاونك انك تبوستي من واحد البلاصة وتبلانيفي زعما قبل الوقت، يعني ممكن تكري بزاف ديال les posts وتبلانيهم هاد السيمانه، السيمانة اللي ما جا، الشهر اللي ما جا، et cetera. اللي كيميز نيو لينك على المنافسين ديالنا، وهذا واحد ال concept اللي حنا اول واحدين عملناه، هو واحد مسمينها automations. هاد ال automations تقريبا معدلينهم الناس اللي معكازين والناس اللي ما عندهمش الوقت. الطريقة كيفاش كيخدم هو اننا بلدينا بزاف ديال هاد ال automations كل نوعية ديال ال businesses. مثلا الناس ديال البودكاست simply زعما كيجيبوا ال lien ديال البودكاست ديالهم، كيزيدوها في نيو لينك، وحنا كنجيبوا البودكاستات اللي داروا كاملين، كنكريو لهم ال captions وال images وكنبقاو نبوستيهم لهم مثلا كل اثنين وخميس، جمعه، et cetera. وفيما يجي شي بودكاست جديد كيتشير عاود automatically مباشره، زعما بلا يعني انت غادي تاخذ لك الوقت واحد 5 دقائق يكون عندك 3 شهور، 4 شهور ديال ال content زعما. ونفس الشيء بلدينا هنا بزاف ديال ال verticals، بحال الناس ديال ال e-commerce، اذا عندهم شي Shopify ولا Ecom ولا WooCommerce ولا Etsy store، كيجيبوا لنا ال lien ديالهم، كنجيبوا les produits كاملين ب les images ديالهم، كلشي. وعندنا ال AI هو اللي كيكتب ال caption كيما بغيتي، كيستعمل كيتسمى tone of voice. واش بغيتيها funny، واش بغيتيها very professional. Exactly. ويمكن لك حتى ريكوستي شنو يعمل، مثلا نقول له زيد شوية ال hashtags، استعمل مثلا شي angle، مثلا funny angle ولا هذا، يعني اي طريقه بغيتيها. وصافي، ديك الساعة كنجيبو البرودويات كيبقاو يتبوستاو automatically فوقاش ما بغيتي، مثلا بغيتي الاثنين والخميس غيتبوستاو لك، et cetera. هذا هو ال general idea.